هاد الشيء اللي درناه باش نديروا الذكرى الخمسينية، 50 عام دازت على رائع إرادو على اللي دورا. أنا كنت في 68 في عام 1968 كان عيط عليها بن الشمسي الله يرحمه اللي كان عامل هنا ديال الأسفي، عيط عليها باش نتكن أنا والحاج طاهر البواب الله يرحمه باش نكونوا واحد اللجنة اللي تكلف بطور يردار اللي كان جهنا باغي يدير هاد الرحلة. وتبدا وقفنا معاه اللي احتاجه اللي حتى هي هذيك رائع ورادو هيها ونجحت الاسبوع الامور نهار في عام 1970 انطلقت هذيك الباخره من هنا ومشات اللي حتى لبرباد وواحد الوقت اسمه نضنا على هاد 50 عام طلبنا من بريد المغرب يدير واحد الانتابر كوميموراتيف على الرحله راه جا واليوم غادي يطلق في المغرب كامل باش تعرف على الصعيد العالمي بان الباطو مشى من هنا. سابا كان واحد الصديق عندي كان كيقرا معايا في الابتدائي مولاي يوسف وفي طراب الصيني السي عبد القادر تيمول اللي هو هذيك الساعه ذاك الوقت عندنا قبل الشهاده الابتدائيه مشى دار لا مارين وتخمق داك الشيء الحمد لله وعاد بارمي لي برومي ماروكان اللي داروا كانت لا مارين مارشون وكتب شي خمسه ولا سته الكتب على اسفي وعلى التاريخ ديالو الاسفي ودرت تمنينا باش غادي نديروا ليه التكريم حتى هو اليوم نجدوا على الخدمه اللي دار لا كونتريبيسيون ديالته للاسفي. Bonjour, je suis l'ambassadrice de Norvège au Maroc, Meret Nergar. Je suis à sa fille maintenant pour. J'ai visité sa fille plusieurs fois, mais je suis toujours ravie de revenir. Et c'est à l'occasion de cette manifestation pour le cinquantenaire de l'expédition RA2 qui est partie il y a en 1970. De sa fille vers les Barbades. Et cette expédition était présidée par un Norvégien, Thor Heyerdahl, et il y avait aussi un membre de l'équipage, M. Eit Odani, qui était participé dans cette expédition. Et c'est une belle histoire qui lie nos deux pays. La Norvège et le Maroc, deux pays riverains à l'Atlantique. Donc, et je suis ravie d'être à Safi. C'est une ville qui a une très riche histoire et c'est aussi une ville donc, qui a cette belle histoire avec mon pays, la Norvège. Donc, beaucoup d'associations ici, locales, qui ont organisé cette manifestation. Ça veut dire que cette souvenir reste toujours très présent ici à Safi. تحية للناس ديال اسفي. اليوم نهار كبير اللي كانت فيه واحد الاحتفال واحد الرمز من رموز المدينة واللي عطى الكثير في مجال البحر. انا غادي نهضر نيابه انا وبصفته انا خالي واحد الانسان اللي كان يستحق التكريم منذ سنوات في الدكتور تيمول غني عن التعريف. الغريب في الامر وهو انه هذه الكتب ديالو تتقرا خارج الوطن والناس عارفين عالميا وللاسف كانت الحاضره المحيط كانت في غيبوبة لمدة طويلة عن تكريم مثل هذا الرموز ولكن يوم كريم تشكر سي بنيس تشكر كل الصايرين على تنظيم اليوم وشكرا. باش توصلوا بجديد سافي ناو ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.